أهلا بيكم في محاضرة جديدة من محاضرات دبلوم التدريبي للأخصائي النفسي المدرسي. ومحاضرة النهاردة هتكون عن سجلات الأخصائي النفسي المدرسي. معكم محمد نبي، أخصائي نفسي دراسات عليا في علم النفس ومدرب معتمد من العديد من الجهات المصرية والعربية والدولية في علم النفس والتنمية البشرية. لحد فترة قريبة كان الأخصائي النفسي في المدارس بيشتغل بنظام برامج. هو بيعمل برنامج زي ما اتكلمنا على أنواع الخدمة النفسية المدرسية، بيعمل برنامج إرشادي، بيعمل برنامج تنموي، بيعمل برنامج علاجي على موضوع معين من الموضوعات اللي بتقابله في المدرسة، وبيعمل له بقى محاضرات وبيعمل له ندوات وبيعمل له حاجات يعني الشغل بتاع الأخصائي النفسي في المدرسة. ومن فترة قريبة اتغير النظام خالص، وبقى سجلات الأخصائي النفسي المدرسي منقسمين إلى سجلين 2 بس. أول سجل هو سجل الازدهار النفسي، وبيشمل على دراسة الحالات الفردية والاستفسارات والاستشارات النفسية. السجل الثاني هو سجل تنمية المهارات الحياتية، وده بيبقى فيه المبادرات والجلسات والمحاضرات والندوات والمناظرات وجماعة التربية النفسية، وبيندرج كمان تحتيه رعاية المتفوقين والمتأخرين دراسيا وذوي الاحتياجات الخاصة والموهوبين. وهنا هنتكلم على السجلات بصفة عامة. بعد كده هيبقى في محاضرات متخصصة نتكلم فيها على الموضوعات دي الداخلية جوه السجلات بالتفصيل، علشان هتبقى الموضوع بتاعها موضوع كبير ومحتاج كلام أكتر. أول حاجة من السجلات بتاعة الأخصائي النفسي المدرسي هي جماعة التربية النفسية. إيه هي جماعة التربية النفسية؟ جماعة التربية النفسية هي عبارة عن مجموعة مختارة من الطلاب المتميزين في بعض المجالات، وعندهم صفات شخصية متميزة وعندهم قدرة على التأثير والإقناع. بيكون مهمتهم وهدفهم الأساسي هو مساعدة الأخصائي في تنفيذ بعض البرامج والخدمات الإرشادية. وجماعة التربية النفسية دي من أحد الحاجات المهمة اللي لازم الأخصائي النفسي يستغلها في المدرسة علشان ينشر ثقافة التربية النفسية ويقدم الخدمات النفسية والإرشادية لكل الطلاب. والهدف بتاع الجماعة دي هو إن احنا نعمل فريق عمل مدرب على إن هو يقدم الخدمات النفسية السريعة. يعني حصلت مشكلة في الفصل، لو الفصل ده موجود فيه حد من جماعة التربية النفسية ويقدر هو يساعد الطالب اللي عنده مشكلة، يبقى ده أفضل، ووفر وقت على الأخصائي وفي نفس الوقت يساعدنا الطالب اللي هو عنده مشكلة. النقطة اللي بعد كده هو إنه بيساعد الأخصائي النفسي في إنه هو يحضر للندوات والمحاضرات والمناظرات اللي بتتعمل في المدرسة. بيساعدوا الأخصائي في عمل مجلات الحائط واللافتات والمطبوعات الإرشادية. وبيساعدوا الأخصائي في عمل برامج الإذاعية بتاعت الإذاعة المدرسية والإلقاء البرامج اللي احنا عملناها دي. برضو بيقوموا دور هام في اكتشاف الحالات النفسية اللي عندهم نوع من الاضطراب ويبلغوا بيها الأخصائي أول بأول. بيساعدوا في نشر الوعي النفسي بين زملائهم ويعرفوا بدور الأخصائي النفسي. أما يبقى في زيارة زي ما اتكلمنا في المحاضرة اللي فاتت، تبادل زيارات بين جماعات التربية النفسية، الأعضاء بتوع الجامعة دول هم اللي بينظموا الزيارة، وهنعمل كذا والخطوات كذا، وأثناء الزيارة نفسها هم اللي بيقولوا بالتنظيم بتاعها. بيقوموا بمساعدة زملائهم على إن هو يعملوا مفاهيم إيجابية ناحية نفسهم وناحية الآخرين، ومحاولة تعديل الاتجاهات السلبية عن الطلاب دول عن نفسهم وعن البيئة المحيطة. يعني بمعنى مبسط إن إحنا هنا بنعمل أخصائيين نفسيين صغيرين جوه كل فصل علشان يساعدونا في إن هم نحقق الهدف العام والأهداف الإجرائية بتاعة التربية النفسية المدرسية.
برضو من ضمن الأهداف بتاعة الأعضاء بتوع الجامعة دول إن هو تدريب الطلاب على إزاي يختاروا الأصدقاء، إن إحنا نعرفهم إزاي يعملوا استذكار جيد، إن إحنا يحاول يعلمهم إن هم يعدلوا سلوك المدخنين من زملائهم، إن إحنا ننمي سلوك القيادة عندهم، وإن إحنا ننمي مهارات الإقناع والقدرة على التأثير والتفاوض عند الطلبة دول. برضو إن إحنا نعلمهم الحوار وإزاي نديره وإزاي يكون الحوار ده مثمر، نعلمهم إزاي يبقى في عندهم تواصل جيد، نعلمهم الإنصات الجيد، وننمي عندهم مهارات حل المشكلات. طيب إزاي بنعمل اجتماع لجماعة التربية النفسية؟ أول حاجة لازم تتسجل في محضر الاجتماع هو التاريخ. النقطة اللي بعد كده المكان، احنا مجتمعين في أوضة الأخصائي النفسي، مجتمعين في المدرسة، مجتمعين في فصل من الفصول. بنأيد عدد الحضور وعدد الغايبين، وبعدين بنسجل جدول الأعمال. مثال لمحضر اجتماع بتاع جماعة التربية النفسية: إنه في يوم كذا الموافق كذا تم الاجتماع بأعضاء جماعة التربية النفسية فيه وبحضور عدد كذا عضو، وبذلك أصبح الاجتماع قانوني وتم مناقشة جدول الأعمال المشار إليه. يبقى هنا احنا سجلنا الوقت والتاريخ والمكان وعدد الأعضاء الحاضرين وعدد الأعضاء الغايبين، وحددنا جدول الأعمال. واحد، إن إحنا هنناقش موضوع إن إحنا عايزين نعمل برنامج عن الاستذكار الجيد، هنناقش إن إحنا عايزين نعمل إذاعة، هنناقش إن إحنا في معرض للتربية النفسية عايزين نشترك فيه. كل دي حاجات من جدول الأعمال. بعد كده ننتقل للمحضر بتاع الاجتماع نفسه، ومن نبتدي نناقش بقى فيه الجدول الأعمال اللي احنا وصلنا له، ونكتب القرارات والتوصيات، وبعد كده آخر حاجة بتكون توقيعات أعضاء جماعة التربية النفسية اللي حضروا الاجتماع. طيب، في عندنا نصايح مهمة علشان يكون تسجيل محضر الاجتماع ده كويس. أول حاجة عندنا نخلي ذهننا يعني صاحي أثناء الاجتماع، علشان إن إحنا نسجل المحضر ده بشكل كويس. يعني أنا لو سرحت أو لو هما الطلبة عمالين بيتكلموا وأنا دماغي مش معاهم، يبقى أنا مش هيبقى عارف النقط كويسة إيه اللي حصل أو إيه اللي وصلنا له في الاجتماع. استخدم القلم أو جهاز تسجيل أو أي حاجة عشان تساعدك في تسجيل الملاحظات، وده بيساعدك في إن هو تتابع المناقشات وتسجلها بشكل أسهل. خليك دقيق في تسجيل الملاحظات عشان نبعد عن أي أخطاء أو سوء فهم. يكون تسجيل الاجتماع ده واضح ومختصر علشان نخليه أكتر قابلية للفهم. نراجع المحضر قبل كتابته علشان نتأكد إنه صحيح ودقيق. أهمية تسجيل محضر الاجتماع هي إن هي بتوثق المناقشات اللي حصلت داخل الاجتماع، وهي إن هي بتسجل القرارات اللي احنا وصلناها علشان نتأكد من تنفيذ القرارات بشكل صحيح في الاجتماع اللي بعده. طيب، احنا في حاجة حصلت وعايزين نشوف احنا كنا متفقين على الحاجة الفلانية ولا الحاجة الفلانية، او ان احنا نشوف ان احنا القرارات اللي احنا وصلنا لها او الحاجات اللي اتفقنا عليها اتنفذت ولا ما اتنفذتش. هيكون ايه المرجع بتاعنا؟ هو الاجتماع بتاع جماعة التربية النفسية. نيجي للحاجة اللي بعد كده وهي المبادرات. المبادرات دي من الحاجات المهمة اللي بتساعد على تحقيق الأهداف اللي احنا عايزينها، سواء كانت أهداف فردية أو جماعية، وبتختلف المبادرات في أهدافها وحجمها وطريقة تنفيذها. لكن في خطوات أساسية
لازم تكون موجودة في أي مبادرة، وهي أول حاجة أسس اختيار المبادرة. لازم المبادرة تكون ماشية مع رؤية ورسالة وزارة التربية والتعليم، ولازم تكون ماشية مع الأهداف التربوية اللي احنا رسمينها في بداية الخطة بتاعت التربية النفسية. حاجة مهمة برضو إنها تكون قابلة للتنفيذ، فما ينفعش نعمل مبادرة التوقعات والنتائج بتاعتها بعيدة عن الواقع وما ينفعش نطبقها. يعني ما ينفعش نعمل مبادرة مثلا عن مقاومة الإدمان ويكون من ضمن الحاجات والخطوات اللي احنا حطيناها إن احنا نقول إن هو في ما فيش أي مسلسل أو برنامج في التلفزيون يطلع فيه حد بيشرب سجاير، أو إن احنا نقول إن احنا هنمنع تماما بيع السجاير، لأن دي حاجات خارج نطاق سلطاتنا ونطاق قدراتنا، واحنا بنبقى كده بنكتب يعني بنعمل كلام على الهواء يعني فرقعة فرقة وخلاص. لازم تكون المبادرة عن الطابع بتاعها طابع تربوي بحيث تخدم العملية التعليمية، وإنها تكون مناسبة للزمان وللمكان اللي هتتنفذ فيه. طيب إزاي نحدد الهدف بتاع المبادرة بتاعتنا؟ أول خطوة في عمل مبادرة هي تحديد الهدف. وإزاي بنحدد الهدف؟ يبقى لازم نجاوب على 3 أسئلة مهمين. إيه هو الهدف من المبادرة؟ إيه هي المشكلة اللي إحنا عايزين نحلها من خلال المبادرة؟ وإيه هي النتائج اللي إحنا عايزين نوصل لها من المبادرة؟ فلما نيجي نحدد الهدف بتاع المبادرة لازم يكون الهدف واضح ومحدد وقابل للقياس علشان نقدر نقيم مدى التحقيق، إذا احنا وصلنا للهدف ده فعلا ولا ان احنا ما قدرناش نوصل. ولازم يكون برضو الهدف ده واقعي وقابل للتحقق. النقطة اللي بعد كده هي التخطيط. علشان بعد ما احنا حددنا الهدف لازم نخطط للمبادرة عن طريق ان احنا نجاوب على الأسئلة اللي هي ايه هي الفئات اللي احنا مستهدفين ان احنا نفيدها من خلال المبادرة دي، وهي الموارد اللازمة علشان تنفيذ المبادرة، وايه هي الخطوات اللي هنمشي عليها عشان نعمل المبادرة دي. نوصل بعد كده للنقطة الأساسية والمهمة في المبادرة وهي التنفيذ، ودي من خلال الخطوات اللي حددناها في المرحلة السابقة اللي هي مرحلة التخطيط. لكن واحنا بننفذ المبادرة لازم نحط في اعتبارنا نقاط مهمة. أول نقطة متابعة الخطوات اللي حددناها في مرحلة التخطيط علشان نتأكد من تنفيذها بشكل صحيح. فنمسك خطوة خطوة ونشوف الخطوة دي اتحققت خلاص هننتقل للخطوة اللي بعدها. الخطوة دي لا ما قدرناش نحققها، نشوف طب ايه هي العقبات اللي خلتنا مش قادرين نحققها ونحاول نحل العقبات دي عشان نقدر ننفذ الخطوة دي. وده اللي هو النقطة اللي بعد كده اللي هي مواجهة التحديات. فالمبادرة ممكن تواجه بعض العقبات وبعض التحديات أثناء التنفيذ، ولازم نواجه التحديات دي بشكل فعال وبشكل سليم. آخر نقطة خالص في المبادرة وهي التقييم، اللي هو إن احنا نجاوب على الأسئلة اللي هي هل تم تحقيق الهدف من المبادرة؟ هل الهدف ده اتنفذ فعلا وتنفذ بنسبة 50%، بنسبة 100%، بنسبة 70%، نبقى عارفين وإيه درجة تحقيق الهدف بتاعنا، وإيه هي النتائج اللي قدرنا نحققها، وإيه هي الحاجات اللي ما قدرناش نحققها، وإيه هي أسباب عدم التحقيق. نيجي دلوقتي إزاي في السجلات بتاعة الأخصائي النفسي بنسجل المبادرة التربوية. أول نقطة عندنا في تسجيل المبادرة هو فهرس المبادرة. يبقى صفحة كذا هي مقدمة، صفحة 10 دي هتبقى العنوان بتاع المبادرة، صفحة 15 ده هتبقى كذا.
يبقى أول حاجة عندنا هي فهرس المبادرة اللي بنكتب فيه أقسام المبادرة وكل قسم ده في أنهي صفحة من السجل اللي احنا عاملينه. النقطة اللي بعد كده عنوان المبادرة وشعار للمبادرة، سواء الشعار ده شعار مكتوب أو شعار مصور اللي هو اللوجو، ويفضل يكون الاتنين مع بعض. النقطة اللي بعد كده هي أسماء اللي هيقوموا بالمبادرة دي ووظائفهم، يعني لو حد هنستعين بيه من المدرسين اللي موجودين في المدرسة، مثلا أستاذ فلان مدرس اللغة العربية والتربية الدينية، أستاذ فلان اللي هو معلم الكيمياء مثلا، أو لو حد هنستعين بيه من الخارج بعد الموافقات الأمنية طبعا برضه ده بيتسجل وبيتسجل الوظيفة بتاعته. النقطة اللي بعد كده في التسجيل هي الفئة المستهدفة، مثلا عندنا طلاب الصف الأول الثانوي أو طلاب المرحلة الثانوية بصفة عامة أو طلاب المرحلة الابتدائية، على حسب الفئة اللي أنا مستهدفها من المبادرة بتاعتي. النقطة اللي بعد كده هي مقدمة ووصف للمبادرة، نعمل إطار نظري للمبادرة، نتكلم على إيه إحنا عايزين نعمله بالظبط من المبادرة. بعد كده أهمية المبادرة، إيه السبب اللي خلانا عملنا المبادرة دي في الأساس. وبعدين أهداف المبادرة اللي هي زي ما قلنا إحنا حددناها في العملية بتاعة تحديد الهدف في البداية. النقطة اللي بعد كده هي خطة العمل اللي احنا حددناها علشان ننفذ المبادرة، وده عن طريق تسجيل جدول زمن. يعني الأسبوع الأول هنعمل جلسة بعنوان كذا، هنعمل مناظرة بين فصل كذا وكذا عن الموضوع الفلاني، هنعمل زيارة للجهة الفلانية، هنعمل إذاعة باسم كذا، الأسبوع الثاني هنعمل كذا، الأسبوع الثالث هنعمل لحد المدة اللي احنا محددينها للانتهاء من المبادرة دي. بعد كده الميزانية المطلوبة لتنفيذ المبادرة، ده لو هي محتاجة فلوس وعندنا أوجه صرف في المدرسة هنقدر نصرف منها أو من ميزانية الأخصائي النفسي، فده بتسجل إيه بالظبط الميزانية اللي إحنا هنحتاجها عشان تنفيذ المبادرة. ولو في جهات هتقدر تدعم المبادرة دي ماديا، برضو هيبقى اللي بعد كده هي تحديد الجهات اللي هتدعم المبادرة. النقطة اللي بعد كده هي ايه اللي قدرنا ننفذه في المبادرة، وبعدين الصعوبات والتحديات، وبعدها نتائج المبادرة، واخر نقطة عندنا هي التقييم والمقترحات اللي نقدر نعملها عشان نحسن من الوضع المدرسي. نيجي بعد كده لحاجة تانية من الحاجات اللي هي بتتنفذ في السجلات بتاعة الأخصائي النفسي، وهي الإذاعة المدرسية. إيه هي أهمية الإذاعة المدرسية؟ الإذاعة المدرسية من أهم الأنشطة المدرسية اللي بتساعد في تنمية شخصية الطلاب وتنمي من قدراتهم، فهي بتلعب دور مهم في تحقيق الأهداف التعليمية والتربوية للمدارس. ومن أهم الأهداف دي هي تنمية المهارات اللغوية لدى الطلاب، فبتساعد الطلاب على تنمية مهاراتهم اللغوية عن طريق التدريب على الإلقاء وعلى الكلام قدام الجمهور وعلى القراءة الصحيحة والتعبير عن الأفكار بطريقة واضحة وسلسة. بتعزز برضو الثقة بالنفس عند الطلاب من خلال مشاركتهم في الأنشطة المختلفة، وإنهم يتكلموا قدام الجمهور ويبينوا مواهبهم وقدراتهم. وبرضو بتنمي الوعي الثقافي عند الطلاب عن طريق تقديم فقرات متنوعة من المعلومات العامة والثقافية، واللي بتساعدهم في إن هم يبقى عندهم معرفة للأحداث الجارية ويكتسبوا معلومات ومعارف جديدة. برضو الإذاعة بتساعد في تعزيز السلوكيات الإيجابية عند الطلاب عن طريق إنها بتقدم فقرات توعوية بتحث على الالتزام بالقيم والمبادئ الأخلاقية وتجنب العادات السيئة. طيب احنا بنعمل الإذاعة دي ازاي؟ يا إما بيكون لينا فقرة معينة في الإذاعة
ان احنا مثلا اليوم بتاع اللغة العربية مثلا بنبقى متفقين معهم ان احنا هنقول عبارة إرشادية او هنعمل فقرة معينة، او ان احنا بناخد يوم كامل زي ما هو مثلا أسرة اللغة العربية ليها يوم، اللغة الإنجليزية ليها يوم، العلوم ليها يوم. بيبقى فيه يوم مخصص للأخصائي النفسي بيقوم بيه فقرات الكاملة، يعني القرآن الكريم والأخبار وأي حاجات بقى داخلية هو عايزها، فقرة توعوية، سيكودراما قدام اللي بيتعرض قدام الطلبة، أي يعني يحدد هو البرنامج بتاع الإذاعة بتاعه وبيعرضه على الطلبة. نيجي بعد كده نتكلم على المجلة المدرسية. عشان المجلة المدرسية تتنفذ بطريقة كويسة لازم نحط في اعتبارنا ان هو يكون في فريق عمل ليها، مش الاخصائي النفسي اللي هيعمل بيها كل الموضوع ده، لان هو هتحتاج حاجات مش هيقدر هو ينفذها بمفرده. فلازم فريق العمل يكون بيضم مجموعة متنوعة من المواهب والقدرات. يعني يكون فيه الناس اللي هتكتب المقالات والأخبار والقصائد، يكون فيه الرسامين اللي هيرسموا الصور والرسوم التوضيحية، يكون فيهم المصممين اللي هم المسؤولين عن تصميم المجلة وتنسيق المحتوى بتاعها. طيب ده هنعمله ازاي؟ هنا زي ما قلنا انتقاء الطلاب المتميزين. يعني أنا عندي في المدرسة في طالب بيكتب مواضيع تعبير كويسة، عندي طالب بيكتب شعر، عندي طالب بيكتب نثر. الطلبة دول هستفيد منهم في إن هم يساعدوني في المجلة. عندنا طالب بيرسم كويس، ده بقى هيساعدني في المجلة. عندي طالب إن هو ليه نظرة كويسة وبيختار ألوان حلوة، ده يبقى هو ده المسؤول عن التصميم بتاع المجلة. النقطة التانية هي تحديد الأهداف. عشان نحدد هدف المجلة بتاعتنا لازم نكون حاطين في اعتبارنا ايه اللي احنا عايزين نعمله بالظبط من المجلة، زي ان احنا نقدم معلومات عامة وثقافية للطلاب، او ان احنا نشجع الطلاب على ان هم يعبروا عن افكارهم وارائهم، او ان احنا نساعد على تنمية القيم والمبادئ الأخلاقية عند الطلاب. النقطة اللي بعد كده هي ان احنا بقى خلاص احنا حددنا فريق العمل، حددنا الأهداف، نبتدي ننفذ الموضوع ده عن طريق ان احنا نختار الموضوعات اللي هتتحط في المجلة، بس بشرط انها تكون موضوعات بتهم الطلاب وتثير الاهتمام بتاعهم. فهنبتدي نجمع المعلومات اللازمة علشان نكتب المقالات والأخبار والقصائد، ودي ممكن تجمع من أي مصادر مختلفة، كتب أو النت أو أي يعني المصادر كتيرة جدا ومتاحة. نيجي للخطوة اللي بعد كده اللي هي كتابة الموضوعات بقى اللي احنا هنحطها في المجلة، سواء مقالات أو أخبار أو قصائد أو أي حاجة، ولازم تكون بطريقة واضحة وسلسة، وناخد بالنا من القواعد اللغوية والإملائية. وممكن نستعين بمدرسين اللغة العربية إن هم يراجعوا المقالات والأخبار والقصائد قبل ما نسجلها كتابة في المجلة، علشان يبقى شكل المجلة كويس ومفيش حد من الطلبة يعني يضحك عليه. بعدين خلاص احنا حددنا الموضوعات، جبنا المادة العلمية، عملنا تنسيق أو يعني احنا شفنا التدقيق للموضوعات اللي هتتنشر صحيحة لغويا وسهلة وسهلة ان هو الطلبة يفهموها. نبتدي نعمل التصميم بتاع المجلة، ولازم يكون التصميم ده جذاب ومنظم علشان يجذب انتباه الطلاب. ولو الأخصائي النفسي عنده قدرة ان هو يعمل تصميم ده على الكمبيوتر، اللي هو بيقدر يستخدم برامج التصميم الجرافيكي زي الانديزاين او البرامج بتاعت النشر الصحفي، يبقى كويس جدا وحاجة حلوة. لو هو ما عندوش القدرة على دي ممكن يلجأ لأخصائي الصحافة في المدرسة ان هو يساعده على عمل التصميم بتاع المجلة، سواء تصميم يدوي او تصميم على الكمبيوتر. نوصل بعد كده للنقطة الأخيرة اللي هي توزيع المجلة على الطلاب. ده لو عندنا زي ميزانية إن احنا نطبع المجلة دي
مطبوعة، وممكن يعني مش شرط تكون المجلة دي عدد صفحات كبير، يعني ممكن 4-5 صفحات وتتصور على مكنة التصوير بتاعة المدرسة. طب لو ده مش متاح يبقى هنعمل ايه؟ ان احنا هنطبع عدد قليل من النسخ وهنبتدي نلزقها في أماكن مختلفة من المدرسة عشان الطلبة يقدروا يطلعوا عليها. وممكن ننزل المجلة دي على صفحة المدرسة على الفيس أو على الانستجرام أو على أي موقع على مواقع التواصل المدرسة ليه تواجد فيها. النقطة اللي بعد كده اللي هنتكلم فيها اللي هي المطوية. المطوية هي عبارة عن مجلة مصغرة، وهي وسيلة بسيطة وفعالة علشان نشر المعلومات، وممكن نستخدمها لأغراض تعليمية أو تربوية. والمطويات دي ممكن تتعمل بطرق مختلفة، لكن الطريقة الشائعة يعني الكل بيستخدمها هي استخدام الورق المقوى، الورق اللي هو السميك 300 جرام، الورق الكوشيه، او ان ممكن نستخدم الورق العادي اللي هو 80 جرام بتاع ورق التصوير العادي. فهنا ايه الادوات اللي ممكن نكون محتاجينها عشان نعمل مطوية؟ زي ما قلنا ورق مقوى او ورق عادي، قلم رصاص، مسطرة، مقص، وغيره ابيض او صمغ. ايه الخطوات بقى اللي هنمشي عليها عشان نعمل المطوية دي؟ اول خطوة ارسم التصميم، ونرجع برضو تاني للنقطة اللي اتكلمنا فيها في موضوع المجلة. لو انا ما عنديش القدرة او ما عنديش الطلبة اللي هم عندهم مهارة التصميم، ممكن ألجأ لأخصائي الصحافة في المدرسة لو ده متاح، يعني العلاقات بيني وبينه كويسة ويساعدني، نخليه يعمل لنا تصميم للمجلة، تصميم للمطوية. ولازم التصميم ده يكون بسيط، ويكون المطوية دي لو احنا هنطبعها يكون التصميم واضح وسهل القراءة. يعني ما ينفعش يكون الخط صغير ما يكونش متاح ان هو يعني محتاج ان هو يتقري بقى بصعوبة. خلاص رسمنا التصميم، وهنعمل ايه؟ هنروح قصين التصميم ده. وهنا زي ما قلنا لو احنا بنستخدم ورق عادي يبقى اي مقص هيقوم بالغرض، انما لو بنستخدم ورق كوشيه، ورق مقوى، يبقى لازم يكون المقص حاد علشان ما يبقاش فيه بروزات في الورق ويبقاش شكله وحش. بعدين بنبتدي نطبق المطوية دي عن طريق استخدام القلم الرصاص، ونرسم خط على الجزء اللي احنا عايزين نطويه، وبعدين نبتدي ايه نطويه ونتنيه على الخطوط دي. خلاص عملنا الكلام ده، نبتدي نحط المعلومات اللي احنا عايزين نحطها على المطوية. وممكن برضو المطوية يكون فيها نص أو صور ورسوم توضيحية زيها زي المجلة. وممكن المطوية دي نعملها لو زي ما قلنا برضو في موضوع المجلة، لو عندنا قدرة على إن احنا نستخدم برامج التصميم الجرافيكي زي الانديزاين أو النشر الصحفي، تمام. ما عندناش القدرة دي وعندنا قدرة إن احنا نستخدم البرامج الأوفيس العادية اللي هي الوورد والبابلشر، دي ممكن نصمم بيها مطوية بصورة كويسة. ما عندناش برضو لا ده ولا ده، ما عندناش القدرات التكنولوجية دي، يبقى تصميم يدوي عادي ما فيش مشكلة. هنا وصلنا لنهاية المحاضرة بتاعت النهاردة. زي ما قلنا في بداية المحاضرة، العناصر اللي هي في السجلات بتاعت الأخصائي النفسي المدرسي وما اتكلمناش عليها في محاضرة النهاردة، فدي لأن محطوط لها محاضرات منفصلة لكل جزء من اللي ما اتكلمناش عليه، لأن هتحتاج كلام كتير وتوضيحات أكتر. استنونا في محاضرة جاية، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر التنبيهات عشان يوصلكوا كل جديد. ولو الفيديو ده عجبك اعمل لايك وشير.